للابوتيك مان. لابوتيك، ما نحن انا بريحهم للعالم. مثلا الجمعة الماضية ما حكيت على بوتيك، صار العالم يقولوا لي ليش ما حكيت على بوتيك؟ انا بريحهم، جرب ريحهم. منال راكده تطلع على الكاميرا. كيف يعني؟ ما تقتل حالها بتركض لتطلع على الكاميرا، لا literally. ليك مشاهدينا رجعنا معكم لحتى نشوف مع مدام الهام الأوبا شو صار بال traitement للايدين. بلش الفقرة قبلها، انه بس بلش الفقرة بس قبل ال presenter، ما صار شيء. بلشت الفقرة قبل ال presenter، بتصير ركضت بدها تطلع على الكاميرا. man عم نختم، ما في حس كاميرا بالبوتيك، ما في حس كاميرا. الضيف خلص الفقرة بده يفل. ايه بده يفل بدون ما حدا يحس انه فل من الكادر. ليه كيف يعني؟ علس علس علس، ليه كيف؟ رح ننتقل هلا لفيديو عباية. okay، على موديلات عباية من عباية من Tiny Extravagance وعباية من Tiny Extravagance، وبرجع معكم. اللي بيضحك انه هيك على العلاس، انه هيك على اساس هي مشكلة صوت، انه ما بدي وعي البرنامج اللي حدي. ليش ليه هيك؟ ايه عندي ايديها هيك، ما بدي وعي. مش معقول طلعت من الكاميرا، مش انه من الكاميرا طلعت.